سميرة الزاولي. علاش؟ لان سميرة الزاولي اولا من النساء اللي بصموا التاريخ بالانجازات ديالهم. كانت اول امراه اللي غترأس نادي ذكوري لكره القدم على المستوى الوطني والعربي والافريقي كذلك. كانت امراه اللي التحقت اول لجنه اولمبيه ديال الرياضه ديال المراه والرياضه على المستوى الوطني اللي هي تابعه للجنه الاولمبيه الوطنيه. كذلك كانت في اللجنه عضوه ولا نائبه الرئيس ديال اللجنه المركزيه لكره القدم اللي تابعه الجامعه الملكيه لكره القدم. بالاضافه لمجموعه من الانجازات اللي هي كانت سابقه للاوان ديالها، بحيث انها من المؤسسين ديال النادي يعني في التسعينات، هي اللي بفضلها اللي رجع الاسم ديال النادي نادي الاتحاد البيضاوي كره القدم النسويه. ثاني حاجه كانت يعني دائما كتنادي ان المراه تكون على مساواه مع الرجل في حق ممارسه الرياضه. يعني الممارسه ديال الرياضه كانت كتنادي بها انها تكون بالنسبه لجميع النساء لا في الاحياء الشعبيه لا في الاحياء، يعني ما تكونش حكر على واحد الفئه معينه، تكون اي بنت اي فتاه عندها الرغبه تمارس الرياضه يكون الباب مفتوح لها. وعلى هذا الهدف هذا وحنا خدينا على عاتقنا ان نفتحوا واحد المجال جميع الفتيات، ماشي فقط لمؤهلات فيزيكمون ولا لمؤهلات انهم يلعبوا كره القدم، ولكن اي فتاه بغات تجرب بغات تحاول تمارس الرياضه حنا كنرحبوا بها في النادي، وكنحاولوا بما امكن بالامكانيات اللي كتوفر لنا اننا نوفر واحد التكوين على مستوى احترافي بامكانيات ضئيله. يعني حنا الاهداف اللي كنحطوا ولا المشاريع اللي كنحطوا كنركزوا فيها بزاف، كنديروا فيها واحد المجهود كبير باش يستافد منها الفتيات كاملين عندنا في النادي. وهذا الشيء بيان سور كيطلب واحد المجهود وواحد العطاء كثير، ولو ان الظروف يعني ديال النادي ما كتوفرش على واحد الماديات اللي هي كبيره، ولكن بهذا المستوى الضئيل اللي كاين كنحققوا به انجازات الحمد لله، وعندنا فتيات على المستوى العالي، وكنوجه لهم تحيه من المنبر للفتيات النادي كاملين. ونبغي نخليكم مع واحد لا فيديو اللي هي كتذكر بالمسار ديال المرحومه سميرة الزاولي. شكرا لكم. أن من بينهم 4 فتيات. عملت موظفة بقطاع التربية والتعليم كأستاذة ثم كرئيسة لجمعية آباء وأولياء أمور تلاميذ خلال الفترة الممتدة من 81 إلى 2003. سميرة الزاولي أو بن العربي كما لقبها الكثيرون لكسرها قيود المجتمع واقتحامها ميدان بداية من 88 كعضو منخرط من الاتحاد البيضاوي لتصير عضوا في المكتب المسير. وفي سنة 98 أسست وترأست نادي الاتحاد البيضاوي فرع كرة القدم النسوية، تجربة مكنتها من الالتحاق بلجنة كرة القدم النسوية التابعة للجامعة الملكية المغربية لكرة القدم في منصب نائب الرئيس، وسنة 2002 كعضو في لجنة المرأة والرياضة داخل اللجنة الوطنية الأولمبية المغربية. ثم لتدخل التاريخ من أوسع أبوابه كأول امرأة عربية وإفريقية تترأس ناديا لكرة القدم بصنف الذكور سنة 2003. تقلدت كذلك عدة مناصب أخرى في أندية ورياضات أخرى من بينها كرة اليد والكرة الطائرة. وقد شاركت سميرة تيقول لك منين كتغسلي من ديك الشجره. هاد السيده هذه اللي درت هذا الشيء الضروريه وبقى خاص كره القدم النسويه، ربما هذا اكثر من كره القدم ديال الرجال، ولكن اش كنقول لها الله يبدا لها والله يرحمها بالزاويه وشكرا لك. Yeah.
لانه الطاس غادي تقدم له كذلك واحد العكس، واحد الكاس طاس. الشخص ديال الغزواني ستقدم بهذه الهديه، هو كاس بسيط وصغير ولكن راه اشمو فيه راه طاس ما فيهاش ياك. تفضل. كذلك صفوا على زين بالنسبه لهذا التكريم هذا ماشي اول مره باش كتكرم الفقيده سميره الزاولي. سميره الزاولي خلفات البنت ديالها تحرص على هذا الموعد، لان هذا الموعد دائما كيخليها حاضره في اذهان الرياضيين، حاضره في اذهان ابناء الحي المحمدي. كما كنقول دائما انا سميره بالنسبه لي هي مناضله، هي سليله عائله رياضيه. الجد ديالها هو العربي الزاولي، باللي كنقولوا العربي الزاولي راه كنتكلموا على الابناء ديالو عبد الكريم، كنتكلموا على ايضا الزوجه ديال العربي الزاولي اللي كانت في نفس الوقت مساهمه في الفريق. الا قلنا بان عبد الكريم الزاولي كان مدرب وكان سائق حافله ديال الفريق، الام كانت زوجه وفي نفس الوقت هي الطباخه ديال الفريق، اذا كانت عائله. سميره الزاولي مناضله، ونتمنى من المسؤولين من المنتخبين باش يلتفتوا لهذا الاسم ويطلقوا الاسم ديالها على مرفق من المرافق الرياضيه اللي كاينه في الحي المحمدي. هذا ابسط تقدير وابسط اعتراف بهذه السيده المناضله اللي ماتت وهي تعاني مرتين، تعاني من الالم وتعاني من فقدان منصب شغل، ولكنها كانت دائما سعيده بتواجدها في الملعب. حين تستنشق رائحه الملعب تعود اليها الروح. السلام عليكم ورحمة الله. أولا شكرا جزيلا للحضور ديالكم معنا وعلى تأطير هذا الحفل هذا. احنا اليوم متواجدين في لو ان سي جي ديال الدار البيضاء لإحياء الذكرى الرابعة للمرحومة سميرة الزاولي، احتفاء بعيد المرأة. كنحتفيو بالنساء اللي يعني داروا قدموا إنجازات للرياضة الوطنية بالخصوص المرحومة سميرة الزاولي، وكذلك بعض صديقات ديالها اللي منهم السيدة توريا عراب والسيدة فاطمة بن دريوش، وأصدقاء صحفيين اللي هما سي حسن البصري، سي بالبودالي اللي هما من أصدقاء المرحومة، وكذلك هما من الصحفيين الوطنيين اللي معروفين على الساحه الوطنيه. بهذا الخصوص كنشكر اولا السيد اسماعيل القباج اللي هو المدير ديال المدرسه الوطنيه للتجاره والتسيير على يعني تقديم يد العون للفريق وللنادي باننا ناطروا هذا الحدث في المؤسسه. كذلك كان الهدف من هذا النشاط هو واحد شراكه اللي غادي تكون مع المؤسسه ديال لو ان سي جي ديال الدار البيضاء، وكذلك كان ما يفوتنيش نشكر جمعيه الصدقه والرياضه وجميع الناس اللي ساهموا معنا في هذا الحدث واللي حضروا معنا، وكذلك المقاطعه الحي المحمدي على المساهمه ديالهم، باتيسري لي فلور، جميع يعني الناس اللي اهلوا معنا هذا الحدث هذا وتمكنوا باش نتمكنوا من الانجاز ديالو. شكرا. الا كان ممكن بينا من البنود ديال الاتفاقيه، علاش شنو هما الاهداف ديالها وكيفاش جات الفكره ديال هذه الاتفاقيه؟ اولا الاتفاقيه جات من خلال استراتيجيه اللي حنا خدامين عليها اللي هي الانفتاح على المؤسسات العليا للتعليم العالي. طرقنا الباب ديال لو ان سي جي وكانوا حتى مرحبين بالفكره. الاهداف ديال هذه الشراكه غادي يكونوا اولا هو التاطير والتكوين ديال الفتيات ديال النادي بمختصين داخل المؤسسه، وكذلك يعني تاطير الانشطه الرياضيه وحدث ديزيفينمون سبورتيف اللي غادي يكونوا في هذه المؤسسه هذه، وان شاء الله غادي يكون واحد المجموعه من البرامج اللي غادي نشتغلوا عليها مشتركين ان شاء الله. شكرا لكم. شكرا.